السؤال ديالي موجه ايهاب. ايهاب، كان عندك واحد ال show في ميغاراما le 15 et le 16 في هذا الشهر، وحتى اخر لحظه، حتى le 13 عاد تانولا. بغيت نعرف السؤال السبب. ثاني حاجه، سمعنا واحد الاشاعة ان كانوا بعض الخلافات بينك وبين ال manager ديالك، هادشي خلاك انك تحيدو وتجيب manager اخرى اللي سميتها كنزه. يمكن اشاعه. بالنسبه ثالث سؤال هو الاخ مسلم، بطبيعة الحال كنشكرك المشاركة ديالك. بغينا نعرفوا الاخ مسلم، واش الراب كيوكل خبز، طرف ديال الخبز ولا لا؟ شكرا. السلام عليكم. بالنسبة ما يقولوش للحفل العب. كان بصح يعني كان حفل، كان جوج ديال الحفلات في ميغاراما ديال الرباط، ميغاراما ديال مراكش، ميغاراما ديال كازا وفات ديال مراكش، وتاجلوا مع الاسباب انا ما عرفتهمش. ان شاء الله يعني يكونوا، ان شاء الله نتلاقى مع الجمهور ديال كازا، ديال مراكش. بالنسبة شنو السؤال الثاني؟ بالنسبة لل manager، كان عندي يعني manager و ماشي يعني بقات العلاقة طيبه، واي واحد كيدوز manager واحد، manager ثاني، manager ثالث. دابا لحد الان يعني جاري الاتفاق مع واحد ال manager، وان شاء الله يكون خير ان شاء الله. شكرا مسلم، طرف الخبز. اخي، حنا الحمد لله في المغرب يعني مع طرف الخبز ما تحرفكش، فهمتيني؟ اي دار دقيتي عليها يعطيوك الخبز والحليب والتمر، فهمتيني؟ حنا الكرم موجود. شنو نقول لك اخي، الراب بالنسبة لي انا ماشي مهنة ولا واحد، ماشي خدمة باش ناكل بها طرف الخبز. يعني باش صراحة يعني كاين يعني الا كنت باغي طرف الخبز بحال اللي قلت لك، المهم بين قوسين يعني باغي الفلوس وباغي تدبر على راسك، راه غادي تغني واحد ال style اخر اللي كيخدم، كنسميوها شوية commercial، فهمتيني؟ اللي تقدر تحيي حفلات في les boîtes، في بلايص اخرين اللي تقدر تجيب منهم فلوس، فهمتي؟ فيعني بالنسبة لي انا عندي طرق اخرى اللي كناكل بها طرف الخبز، يعني à part الراب، فهمتي؟ هذا ما كيمنعش انني فعلا كنحيي حفلات وكنتخلص فيهم cachet، ولكن بحال ال festival اللي كاين هنايا، des festivals، فهمتي؟ ما كنمشيو عراسات، ما كنمشيو كباريات، ما كنمشيو في les boîtes، فهمتيني؟ وهذوك هما البلايص اللي ممكن فيهم فلوس اكثر، فهمتي؟ فالحمد لله الراب ماشي واحد الحاجة اللي عاملها انا باش كنعيش بها 100%، فهمتي؟ عموما واش يمكن يوكل شي واحد طرف ديال الخبز؟ على حسب، اذا كان، انا قلت لك، اذا كان الراب اللي عنده كيتغنى في اي بلاصه، فهمتي كيفاش؟ يمكن، فهمتي؟ نشرح لك، يمشي les boîtes، يمشي الكباريات، يمشي مع في العراسات، السوابع، المهم في المكان اذا كان يتغنى دوك عنده شي راب كيتقبلوه الناس في دوك البلايص، فيمكن يدبر على راسو، ماشي مشكل. كتبقى على الفنان وشنو باغي من الموسيقى ديالو. شكرا.